وانا بغيت نقول لهم اليوم وحنا في شهر شعبان، اتقوا الله في المغاربه، بركة ما تاكلوا فلوس ديال المغاربه، خلصوا من الهوامش الربح ديالكم، راه عطاكم الله الكافي باش انه بغينا انه الثمن ينزل باش المغاربة تكون عندهم الامكانية انهم يوصلوا للحم. وكذلك بالنسبة للدجاج، لان الناس مشاو، لان اللحم رجع غالي بزاف، وبالتالي الناس توجهوا للدجاج، الدجاج حتى هو غلا، وبالتالي كذلك بغينا انه الناس اللي تينتجوا الدجاج انهم يقلصوا من الهوامش الربح ديالهم باش انه يكون هنالك كذلك تخفيض ديال الاسعار ديال الدجاج. حنا بغينا ان يكون هنالك واحد التعامل ديال، نقولها بكل وضوح، واحد المنطق ديال ان يكون هنالك ربح عقلاني. حنا بغينا انه هاد الناس في هاد القطاعات ان يكونوا كذلك وطنيين في التعامل ديالهم، لانهم خصهم يعرفوا هما يربحوا، ولكن المغاربة كذلك يسيبوا باش ياكلوا. هادشي اللي بغينا.